بالنسبة للدراري المبتدئين اللي بغا يعرف واحد المعلومة على هاد روبيني داري، شو هاد la flèche فين عاطيه راس؟ هاد السهم هذا ديما كيدخل الماء من هنا وكيخرج هنا. هذه معلومه. بحال دابا هنا عندنا حنا في لاكين، عندنا الماء كيدخل من هنا وكيتفرق على الدار، يعني خصنا نعطيو la flèche في هاد الجهه. والعكس ذلك، الا بغينا نعطيو الماء للسطح خاصنا نقلبوه بحال ما هكا ونعطيو la flèche في هاد الجهة هادي. بحال دابا حنا دابا هنا الماء داخل من هنا. شو la flèche فين عاطيه راسها؟ قرب هنا، شو la flèche فين عاطيه راسها؟ ها هي هنا عاطيه راسها. هذا غنديرو غادي تسودا في هاد البلاصة هادي. شو la flèche فين غتعطي راسها؟ هذا دابا غادي نعطيوه للسطح. هذا دخل الماء، هذا دابا غيخرج الماء ويطلعو السطح الفوق، باش الا قلبتيه راه كيضعف الماء، ما كيبقاش، كيولي الماء ضعيف بزاف.